أحتاج معجزة كي يكفيني المدخول. صحيح يا حياتي، هذه أوضاعنا جميعا. انظري إلي، لا ينقصني إلا النوم إلى جانب هذه الحقيبة المشؤومة. لديك في المنزل شخصان يعملان على الأقل، أما في بيتي أنا فليس هناك سوى الدخل الذي أكسبه أنا من هذه، مع أن تيتي تساعدني في جمع بعض الديون. أما تلك الوقحة تشيلا فإنها لا تفعل شيئا أبدا. لكنها تساعدك في أعمال المنزل. شيلا شبيهة بميتشي، لم تولد بكفاءة فكرية للتعلم. ولكن لا أبدا، ميتشي أكثر نشاطا وحيوية منها، وتمكنت من كسب المال في الخياطة. أما تشيلا لا تحب إلا مشاهدة التلفزيون ومشاهدة المسلسلات الرومانسية. كارميلا، كم مرة نصحتها بأن تدخل معهدا كما فعلت ماري إلينا، على الأقل كي لا تبقى في المنزل طوال اليوم دون أن تفعل شيئا ينفعها. ولكن أبدا يا ابنتي، لم أستطع أن أجبرها على عمل شيء مفيد ولا حتى باللجوء إلى القوة. وأنا أعيش على أمل أن يأتي فارس أحلامها كي يتزوج منها. في الواقع كانت شيلا دائما رومانسية منذ الصغر. إسبيرانسا، ولكنها على الأقل لم تسئ التصرف يوما، ونحن لا نستطيع الشكوى من بناتنا. على الأقل لم يجلبن لنا المشاكل. أي كارميلا، أعرف أن ما تقولينه صوابا، لحسن الحظ أنهن كذلك. تشيلا ربما يكون لديها الكثير من المساوئ، ولكنها وتيتي متزنتان للغاية، كما هو حال بناتك تماما. وكل هذه المواصفات تعتبر نادرة هذه الأيام. إسبيرانسا، يكفيك ما يسمونه بالتمدن اليوم. يعيش الشبان حالة من الضياع المستمر، وهذا مؤسف فعلا. تعرفين، أندريس مكافح عريق ولديه طاقات هائلة يفترض أن تفتخري به. أنا فخورة لوي فيليبي، فخورة بالطبع. أنا فخورة، وأحيانا أعطيه مثالا لأندي عله يرتدع عن ضعفه وقلة طموحاته. وهذا أندي رغم كل هذا الوقت الذي قضاه وحده في الجامعة لم يتغير. عما تتحدث؟ ما الذي يغيره؟ ما زال حاله كالسابق تماما ولن يتبدل. أندريس أصر على إرساله للدراسة في بوسطن، وتحديدا في الجامعة نفسها التي درس هو فيها، وأنا لست مسرورة أبدا لوجوده هناك. على كل، لا يمكن أن نفعل الآن شيئا. اعذرني، هل أقدم لك شرابا؟ لا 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 لا، أشكرك. أولادنا لوي فيليبي يسببون دائما كل المشاكل. أتصور أنهم يعطونك كل السعادة أيضا. أنا كنت أتمنى أن يكون لي أولاد، الكثير منهم، كي أصل إلى البيت لأجدهم سعداء. بالطبع، أعرف تماما كيف تفكر، ولكن لو كان عندك أولاد لغرقت في المشاكل. متأكد أنك لا تريد شرب الشيء؟ لا لا لا، شكرا. أريد أن أبقى متيقظا، لدي أعمال كثيرة الليلة. أخذ على عاتقي حملة زوجك السياسية، تعرفين ذلك. هناك من يقول إن الإعلان هو مفتاح النجاحات في السياسة. لا يبدو أنك متحمسة لمشاريع أندريس، صح؟ أنا معجبة به لوي فيليبي وأقدره، ولكن أتعرف شيئا، أشعر أن كل هذا يبعده كثيرا عني، وهذا بدأ يقتل فينا الشعور. لماذا؟ لم يعد كما في الماضي، اختلف بالكامل. فأنا أشعر وكأننا فقدنا حياتنا الزوجية. ليتيسيا، لكنه الآن زوجي عمله هو محور اهتمامه فقط، وأنا أصبحت في المرتبة الثانية بالنسبة له. ليس عندي رجل، أتفهمني؟ كيف لي أن أعيش هكذا؟ كيف لي أن أعيش؟ ما زلت امرأة شابة لوي فيليبي، أتفهم، وأنا مغرمة به حتى الآن، ولكن أندريس لا يفهمني. لما لا تحدثينه ليتيسيا؟ لما لا تبحثين الأمر معه؟ لقد أخبرته مرة وآلاف المرات، ولكنه مثل الكرة تقذف بها فتعاود وتعود وتعاود.
حسنا، طالبيه بأن يرعاك. إن كنت سأطالبه بالحب والحنان فلا أرغب به. اعذريني، ولكن يا إلهي انظر إلى الساعة، تكاد تقارب 5 ولم أستطع الوصول من قبل. كنت بانتظارك لأني انتهيت من جميع ما طلبته مني. كنت أتعرف على الأرشيف وأنجزت فيه بعض الأشياء، كما وضعت الوثائق هناك. رائع رائع رائع. يا إلهي، كان يجب أن أستعجل بهذا العمل اليوم. هل أساعدك بشيء؟ لا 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 لا، إذا بدأنا العمل بهذا قد نتأخر كثيرا نتأخر؟ أجل؟ أم أنك تستطيعين البقاء حتى ننتهي؟ قد تذهبين بعد 6. حسنا، سأبقى دون شك، سأبقى. طيب اجلسي، سأملي عليك. كنت أود العودة باكرا، ولكن ذلك كان مستحيلا. خطر ببالي المرور بمنزل أندريس وهناك تعقدت الأمور. لقد واجهتني مشكلة، كانت حالة زوجتي سيئة. ماري إلينا، في الواقع أشعر بالخجل أنك في أول يوم عمل معي وتضطرين للبقاء إلى ما بعد الدوام، ولكن لا تقلق، ليس لدي ما أقوم به فعلا. دعك من الساعة. أشكرك، وتأكدي أنني لست سبب التأخير. فهمت سيدي. حسنا، سجلي هناك من فضلك. سيدي، وأخيرا وصلت. أعطيني بعض المشروب من فضلك. لكن مع ثلج. سيدي بدون ماء. ولكن سيدي. هيا بسرعة، ماذا يجري؟ حاضر سيدي. شيء جميل. أنا قلقة بشأن أمي وأنت هنا تقرأ الصحيفة بكل هدوء. ما الذي حدث لها؟ لا أعرف شيئا. إنها في غرفتها، لقد أعطوها بعض المهدئات. أرى أن تصعد إليها لكي تهتم بها. كيف أصبحت؟ تحسنت، بدأت تعود إلى وعيها. لا بأس ماريا، سوف أبقى معها. حاضر. باتيسيا، بيتي، أندريس، ما بك يا حياتي؟ ما الذي يحدث لك؟ أندريس، أين كنت غائبا؟ اتصلوا بك ولم يجدوك. هل كنت في البنك؟ في الحقيقة كما تعلمين اضطررت لحضور اجتماع مهم يتعلق بالسياسة. أنا أهتم لهذه الأمور، ولكن ماذا أصابك؟ لا أدري. ماذا حدث؟ ما بك يا حياتي؟ فقدت أعصابي. ولكن يا حياتي، لا أصدق أنك تتصرفين بهذه الطريقة. ماذا يجري؟ أوه يا إلهي، أرجوك اهدئي اهدئي. كفى كفى كفى. أشعر بقلق شديد، أشعر بالوحدة. ليتي أنا. لا تتركني وحدي أندريس.
إيتي من فضلك. ساعدني أرجوك، ساعدني أندريس. لا تتركني في وحدتي، لا تتركني وحيدة، أرجوك لا تتركني. كفى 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 كفى. ساعدني ساعدني ساعدني. انظر كم هي الساعة الآن وماريا إلينا لم تصل بعد. إلهي، عساها لم تواجه مزيدا من المشاكل مع ذلك السيد. ماما، لو صرفوها من جديد لكانت ماري إلينا معك الآن. هذا أكيد ماما، لما القلق؟ لكن الوقت متأخر. لم تقارب 7. لكنها تأخرت ويجب أن تعود إلى المنزل. دعك من القلق أمي. لو أن ماري إلينا واجهت مشكلة ما لكانت اتصلت. من المحتمل أنها لا تريد إزعاج إسبيرانسا. أترين؟ لو كان لدينا هاتف لما كنت الآن بهذه الحالة من القلق. هذا مجرد كلام. الهاتف يضيع الكثير من الوقت وينذر غالبا بالأخبار السيئة كما أنه مكلف. أمي، الموضوع نفسه. بالنسبة للهاتف ستكتشفين يوما أنك لست على حق وأنك مخطئة. ربما، ولكن يا ابنتي لم يلزمني هاتف لكي أربيكم على ما يأمر به الله، فلماذا علي بعد هذا العمر أن أغير رأيي؟ العشاء جاهز؟ بدأت أجوع ماما. كيكي، لما لا تذهب إلى منزل إسبيرانسا لترى إذا اتصلت؟ ماما، لو أن ماري إلينا اتصلت بإسبيرانسا لكانت أخبرتنا. ربما كانت مشغولة. إنك تعرف أنها لا تحب أن تخرج ليلا من البيت. هيا كيكي، لم تتأخر ساعة بعد. كيكي من فضلك. حاضر ماما. أشكرك حياتي. أمي، ليس إلى هذا الحد. انظري إلى الساعة ميتشي، كما أني قلقة جدا والوقت متأخر. هذه النسخ الأصلية يا سيدي. سوف أحتفظ بالأصلية وحدها. وعدت بتسليم المشروع هذه الليلة، وبفضلك أنت طبعا سوف أتمكن من الوفاء بوعدي. لم يعد علي إلا المرور بالمؤسسة كي أسلمها. وأين أضع النسخ؟ ماري إلينا، اتركيها هنا من فضلك، غدا ترتبينها. حسنا، شكرا سيدي. لحسن الحظ انتهينا أخيرا وتخطينا 7. نعم. أظن أنه علي أن أصطحبك بسيارتي. لا شكرا، أستطيع ركوب المترو. ولم لا؟ لا حاجة لإزعاجك، فأنا أسكن قريبا من هنا. ولكن معي تصلين أسرع. لا ضرورة لذلك فعلا. لنرى ماري إلينا. لما لا تريدين أن أوصلك؟ ها؟ ما الخطأ في ذلك؟ في الواقع لا أرى ذلك ضروريا سيدي. بالنسبة بكل صراحة لن يروق لأمي أن توصلني أنت إلى المنزل. يا إلهي، هذا مبالغ فيه صح؟ قد تكون متحفظة ولديها تفكيرها، ولا أريد إزعاجها. طبعا طبعا، ولكن ليس من الضروري أن تعرف. اسمع سيد ساندوفال، أنا لا أخفي شيئا عن أمي إطلاقا، ولا أفكر أن أبدأ بذلك الآن. عندما كانت لورا تعمل هنا كنا نتأخر أحيانا، وكنت أوصلها بسيارتي. إلى متى ستقارن بيني وبين لورا؟ هل تغارين؟ أنا أغار؟ سيدي، كيف يخطر ببالك؟ لورا لم تعارض أبدا أن أوصلها بسيارتي. خذ بالاعتبار سيدي أن لورا كانت عانسا نحيلة وبشعة ولم يكن هناك خطر. أما معك فهناك أخطار. طبعا أنت محقة. يختلف الأمر كثيرا حين نكون بقرب فتاة شابة جميلة مثلك.
إنها تجربة جديدة بالنسبة لي، بل هي تجربة جذابة. مثيرة. سيد ساندوفال، في اليوم الأول فقدت الوظيفة لأني لا أصلح، وأتمنى أن لا أفقد الوظيفة في اليوم التالي لأن حضرتك من لا يصلح. هل تعين ما تقولينه؟ دائما أقول ما أشعر به سيدي. وأحيانا لا تستطيعين أو لا يجدر بك. ربما يكون عيبي أن أكون صريحة تماما. كانت أمي تقول إن لساني طويل، والواقع أني منذ الطفولة أقول كل ما في قلبي سيدي دون أن أكترث للنتائج. هناك الكذبة البيضاء أو التسلح بالصمت. بالنسبة لي ليس هناك كذبة بيضاء، ولا أظن أن علينا خلق ما نشعر به. وحين تضرين بأحد؟ الكذب مع الوقت يؤدي إلى ضرر أكبر، والحقيقة بوقتها يمكن أن تتحاشى الكثير من المآسي، أتعرف؟ حسنا، إذا كنت تعطينا الأمر كل هذه الأهمية لن أصر. أتمنى ألا يتكرر ما حدث اليوم سيدي. لا تأبي، لن أحاول من جديد إيصالك إلى البيت بسيارتي. لا هذا ولا ذاك. ماذا؟ أعني ما حدث، ما قلته عن الإثارة التي يعنيها وجودي قريبة منك. إن كنت أثيرك أظن أني سأضطر للاستقالة، وأنت تعرف كم أنا بحاجة للوظيفة وكم أنت بحاجة إلى سكرتيرة. حسنا، لن يتكرر ذلك ماري إلينا، أعدك. شكرا سيدي، تصبح على خير. وأنت بخير. يا إلهي، تأخرت ماري إلينا. أي هموم هذه. لن يرتاح بالي حتى يعود الجميع إلى البيت، خصوصا بعد كل ما نسمعه. دعك من هذه السيرة الآن، مع أني كلما أمسكت بالصحف وقرأت صفحة الأحداث يقشعر بدني لهول ما أقرأ. لو ترين حجم الجرائم والاعتداءات إنه فعلا لا يعقل. شيء مخيف. وأي خوف. تصوري هذه الفتاة بهذه الساعة بالطرقات وحدها. ما أتمناه هو أن ماري إلينا وميتشي تتزوجان لكي يرتاح بالي. ولكن من المفترض أن تأخذ المسألة بعين الاعتبار. المرأة هذه الأيام متحررة، خصوصا فيما يتعلق بالمساواة وحقوقها. هناك أشياء كثيرة مما يعرف بالمودرن لا تعجبني أبدا. أما هذا فأوافقه، لأنهم في الماضي كانوا يعاملوننا كالعبيد، لا نهتم إلا بالغسيل والتنظيف ورعاية الأطفال. أعرف عفوا، ولكن المخاطر كبيرة. ربما أعرف بأن بناتي حذرات، ولكنني أشعر بالسرور لأن يولي تزوجت ولن تعمل. بالمناسبة، متى سيعود العروسان؟ كانا سيقضيان أسبوع عسل في اليخت. الوقت قصير جدا، لأن ألفريدو لا يستطيع البقاء بعيدا عن عمله. كما اشتقت إليها. أتمنى أن يعيشا بفرح وسعادة، وأن يرزقا بطفل جميل، لأنهما متحابان. ولكن فوشا، تعرفين بأن الزواج أشبه بصندوق من المفاجآت. نسيت البطاطا على النار. هكذا هم الأبناء يا عزيزتي، أبناؤنا، نعيش دائما قلقين عليهم.
ولدي 4. ولسوء حظك 3 بنات. أنا أتفهم حالتك. عشت دائما ويدي على قلبي خوفا أن يضل أحدهم الطريق. الشاب أيضا يحتاج رعاية. اسمعي فوشا، رأيت ما حدث لكيكي؟ لا تذكريني بذلك، فأنا عندما وصلت إلى البيت وأخبرني تيو كاد يغمى علي. لو أن ليون كان مع كيكي لما حدث له شيء من هذا القبيل، لأن ليون يخافونه جميعا. نحن هنا سعداء جدا لأن ماريا إلينا استعادت الوظيفة، وهو كان ذلك من سوء حظه المسكين. عاد بحالة سيئة من كثرة الضرب. فوشا ذهبت لتفرح فلم تجد لها مطرح. والأسوأ من ذلك الآن أنه يرغب بالانتقام من هذه العصابة. لا يا عزيزتي، إياك أن تسمحي له بذلك، قد يقتلونه. وهذا ما يخيفني فوشا. احرصي ألا يزوج بنفسه وسط هذه العصابة، لأنهم يستطيعون تحطيمه. أعرف ذلك فوشا، لنرى كيف سأقنعه. وماريلينا لم تأتي بعد. ولكنك على الأقل متأكدة تماما من أن ابنتك ليست ممن يتهن في الظلمات. لا فوشا لا. بالنسبة لبناتي أراهن على قطع يدي. بالمقابل تشيلا ابنة سبيرانسا يبدو أنها في طريق غامض. لا أصدق. بل يجب أن تصدقي. يبدو أنها على علاقة مشبوهة مع رجل ما. لا فوشا، أنا لا أحب الحديث عن الناس بهذه الطريقة، لأن سمعة الفتيات تشبه هذا الزجاج. تفعلين هكذا وبحصن صغيرة تحطمينه. وما لا أتمنى أن يقال عن بناتي لن أقوله عن بنات أمهات مثلي. ليس لديك ما تقلقين بشأنه. بناتك لن يضعنك في مواقف محرجة، ولن يتورطن يوما بأي فضيحة. هذا ما أتمناه فوشا، وهذا ما أطلبه من ربي كل ليلة. إن حدث شيء كهذا فقد أموت من الخجل. وماريلينا لم تصل بعد. مرحبا ماريا إلينا. أهلا. كنت بانتظارك. ماذا يحدث؟ أبدا، أريد منك أن ترافقيني. إلى أين؟ إلى منزل خطيبي، أريد رؤيته. لا لا تشيلا، لا تفعلي شيئا يمس كبرياءك من فضلك. ماريا إلينا، لابد أن أقابله، لابد أن أجبره على مواجهتي. وماذا يفيدك أن تجبريه على ذلك يا عزيزتي؟ افهميني، كيف تريدين شيئا من رجل ما بإجباره عليه بالقوة؟ لا تهم طريقة ماريا إلينا، المهم أن لا يهجرني. اسمع، بعد أن استسلمت له لن أتمكن من العيش بدونه. لابد أن أجبره أو أهدده، لا أدري، ولكن تشيلا، في شؤون الأحاسيس لا ينفع ذلك، وعليك أن تفهمي ذلك تماما. لا تستطيعين الإمساك برجل إلى جانبك بالقوة، ذلك مستحيل. إذا لن تساعديني. تشيلا، ما زلت شقية، دائما تفعلين ما شئت منذ الطفولة. حسنا، سأذهب معك ولكن ليس الآن، لأن أمي تعيش دون شك حالة من الهلع لأني لم أصل بعد. فأنا تأخرت اليوم في العمل. لما لا نغير هذا الموضوع بموضوع آخر؟ نتحدث عن الكلاب وعن لا تصدقي ذلك، خوانة ثرثارة جدا. ربما إنها هذا تحب محتمل. التدخل بشؤون جميع الناس وتتحدث بالسوء عنهم. لا يعجبني ذلك. لا يعجبني أن يتحدث الناس عن بعضهم البعض بهذه الطريقة. مرحبا. وأخيرا وصلتي. قلقت عليك. دعواتك يا عمتي. ليحميك الله يا ابنتي. كانت أمك في حالة من الخوف عليك. ماما، لما القلق؟ تأخرت كثيرا، ماذا حدث؟
عملت ساعات إضافية. هناك الكثير من العمل المتراكم، وعند عودتي التقيت بتشيلا. يا للمصادفة، كنا نتحدث عنك قبل قليل. صحيح؟ ولماذا؟ لا أبدا يا حياتي، تحدثنا بشؤون الحياة. وماذا عن العمل؟ بخير يا أمي، بخير بدون إشكالات. الكثير من العمل بالتأكيد، ولكن اعتدت عليه. يسعدني ذلك. حضرت لك العشاء. سأذهب لأستحم أولا، لن أتأخر. هيا بنا. إنهما صديقتان. ابنتك تعرف دون شك عن رجل شيلا، اسأليها أنت. أنا؟ إنهما تتحدثان عني الآن. شيلا ماريلينا، كم يسعدني وصولك. كيف حالك؟ أهلا. كيف سارت الأمور؟ أنا متشوقة لأعرف. بخير، لم يكن هناك مشاكل أو شكاوى، كل شيء بخير. رائع، لأنك سكرتيرة. اسمعي، ورئيسك؟ رئيسي لا شيء أبدا. صحيح بالتأكيد، حان وقت وصولي ليون. أخبريني حينما يعطيك القبلة الأولى. ها؟ باي. يا لها من فتى. ولما قالت ذلك؟ دائما تمزحني وأنت تعرفينها. ولكنه يهمك، أنت قلت ذلك. جيلا، هذه الليلة حاول التقرب مني. لا أصدق. وهل فعل؟ قبلك؟ لا جيلا، لو فعل ذلك لصفعته بدون تردد، وما كنت لأعاود الذهاب إلى المكتب. وماذا حدث؟ في الواقع اقترب مني، أتفهمين؟ وكنا وحدنا، فلم يكن هناك أحد في المكاتب، ذلك لأن جميع الموظفين يخرجون في تمام 5. وحينها قال لي إن وجودي هناك يثيره جدا. صحيح؟ وثم رفع وجهي وجعلني أنظر إليه، وكنا تقريبا متلامسة. أبدا، أوقفته عند حده. لابد أنه تفاجأ بذلك. إذن بدأ رئيسك بالتحرش، ها؟ اسكتي، من المحتمل أن تسمع أمي ما نقوله. أتعرفين ماذا؟ كان يتحدث إلي بصوت رقيق فيه إيقاع وكأنه موسيقى. لابد أنه كان يحاول. ربما ليرى إن كنت سأذوب وأقبله. أتمنى أن يكون ردي عليه قد لقنه درسا. تصوري أن يأتيني بهذه الحيلة شيلا، لا يعرفني بعد. شيلا، في تلك اللحظة أحسست بشيء غريب. وما هو؟ لا أدري، وكأنه دفء يجري في عروقي، وكأنه انتعاش في أعلى صدري. في أعلى صدرك؟ فعلا، هذا ما شعرت به أنا. هذا لأنك تقعين في حبه. لا يمكن أن يحدث ذلك بهذه السرعة. بل هناك من يقع بنظرة. الحب من أول نظرة وبضربة سهم؟ لا، هذه رومانسية رخيصة، أفكار سخيفة. ولكن هذا يحدث مع الكثير من الناس، وأنا منهم. أما أنا فلا. أظن أن المشاعر تولد أو تنشأ ثم تنمو شيئا فشيئا، وهي على علاقة بتفاهم الأشخاص، وعلى كما أنه ليس حبا من النظرة الأولى. في بادئ الأمر وجدته جذابا، أما الآن فإنه بدأ يعجبك. هذا صحيح جل. يعجبني، لماذا أنكر ذلك؟ أرأيت كما أخبرتك؟ أنت الآن مغرمة.
وما الذي يمنع أن يهتم بك أيضا؟ ماريا إلينا، لو ينتهي الأمر بالزواج أو أن يتحول إلى خطوبة جادة أو اسكتي اسكتي، خيالك واسع جدا. ولكن لما لا يحدث ذلك؟ لا أريد أن أكون غبية، لا أريد عقد الأمال أبدا، كما أن مستقبلي أصبح مرسوما وانتهى. سأتزوج من خافير، أتفهمين؟ من خافير. ولكن رئيسي يعجبني كثيرا، أكثر من اللازم. اسمع، حذرتك من غيابك عن عائلتك والانهيار الذي أصاب ليتيسيا. كانت أزمة شديدة أصابتها أندريس، هي تثير القلق. إنها تسعى لتهديدي بأزماتها العصبية وبالهستيريا. لن أقبل بأن تسيطر علي. افهمني أرجوك، لدي أهداف محددة ومدروسة بدقة، ولن أحيد عنها ولا حتى قيد أنملة. أندريس، لما لا تتنازل بعض الشيء؟ ماذا يكلفك إرضاؤها؟ ليتيسيا تريدك أن تبقى بجانبها لبضعة أيام فقط، وأنت أيضا تناسبك الاستراحة. ولكن فيما بعد ربما أفعل ذلك بعد تحقيق ما أسعى إليه. سيكون لدي وقت كاف. أبدا أندريس، أنت دائما تسعى إلى ما هو أكثر وأكثر. أنت لا تعرف الحدود. ولكن بماذا تعيرني؟ قل لي ما الذي يعيبني؟ طموحي كإنسان، كفاحي من أجل قناعاتي، وما العيب؟ أندريس، هذا يتوقف على ما أو من تضحي به. لا، أنت لا تستطيع فهم لوي فيليبيري. أنا كإنسان عاطفي. حسنا، أنا أيضا أحب الانتصارات، لكن أظن أن على الإنسان أن يتنبه للسعادة التي يمكن أن نقدمها لمن نحب أو من يحبنا. صحيح، هذا مؤكد. لهذا تقضي حياتك في إسعاد جميع النساء اللواتي تمررن من جانبك. من فضلك أندريس، دعك من المداعبة، إن الأمر ليس كذلك. أليس كذلك؟ لابد أنك ستذهب من هنا لإسعاد تلك التي تسمى ساندرا. أليس اسمها ساندرا؟ علاقتي بها انتهت. صحيح، انتهت. حسنا، لا بأس في ذلك. إن لم تكن هي فسواها. ربما تكون تلك الجميلة سكرتيرتك الجديدة التي اسمع، لا تأتي على ذكرها. حسنا، كفى. اهدأ. إنها من نوع نادر فعلا. إنها فتاة شريفة. شريفة؟ فعلا أندريس، فقد ربتها والدتها بشكل محافظ، وهي تتصرف فعلا على هذا النحو. إنها إنسانة شريفة. شريفة، نعم. وأنت تصدق ذلك؟ أحتاج للتأكد، ولكنني لن أحاول. هناك الكثير من الفتيات بدون مشاكل. أنا قررت أن أحترم الآنسة مونيوز. انظري إلى الساعة أمي، لما لم توقظيني باكرا؟ ولماذا إن كنت لا تعمل؟ أجل، بالطبع، لقد نسيت ذلك. لا تتعب نفسك حبيبي. وكيف تريدين أن أتصرف؟ كيف تتوقعين شعوري دون عمل، دون أن أساهم في مصاريف المنزل؟ لن أقبل بأن تعليني. بالطبع، لأنك سوف تجد عملا بأسرع وقت. ولماذا؟ ماري إلينا ذهبت باكرا إلى مكتبها ولم ترغب بأن توقظك. انظر، إنه عنوان سيدي الذي ستقابله. وأين هو؟ أندريس بن يراندا؟ يبدو مهما. إنه شخصية هامة يا حبيبي، يملك بنكا، إنه صاحب ثروة. متأكدة أنه سيستقبلني؟ بالتأكيد، هو طلب ذلك. لا تنسى ذكر اسم رئيس شقيقتك، لأنه هو من يسعى لتوظيفك. سأذهب لأرى ما عنده. كيكي، انتظر. كيكي، لم تتناول طعامك بعد. فيما بعد يا أمي، لا تقلقي. أوكي؟ كيكي، تعال. ماذا تريدين؟
عدني بأنك لن تحاول الانتقام من العصابة. كن حريصا يا بني، كن حريصا. مثل هذه المشاكل تنتهي بالكوارث. هل تريدينهم أن يرون بي مجرد شباب؟ لا يا بني، ما الذي ستفعله؟ الخطأ يا بني أن ترد العنف بالعنف. هكذا تبدأ المشاكل، الأول يضرب والآخر يرد، يخرج الأول سكينا والآخر سلاحا ناريا، وينتهي الأمر بذهاب الأول إلى المقبرة والثاني إلى السجن. وهنا تقع الكارثة حبيبي. لكن أمي... لا، لم تولد أنت لتعيش كأبناء الشوارع، لأنك شاب عاقل ومختلف. يا ولدي، الدراسة هي شأنك، والعنف هو أسوأ ما في الكون يا بني، والله لم يرضى عنه يوما. اسمعي، هذا يعجبني عموما، ولكن يبقى تحسين النص. ما يلزمني تحديدا، ما يلزمني هو الشعار. إنه مجرد زيت للطبخ سيدي. ماري إلينا، إنه زيت زيتون من فضلك، ضمن ماركة جديدة سوف تدخل الأسواق. أجرينا إحصاء. طبعا فهمت. وإليك النتيجة هنا. ولكن ما هذا؟ لا أكاد أفهم شيئا منه. وكيف تفهمين وأنت لا تعرفين شيئا عن الإعلان؟ اقلبي الصفحة هناك، هذه الجمل. نعم رأيتها. هذه إجابات الجمهور على الأسئلة. مثلا السؤال الأول: ما الذي تطلبينه في الزيت الممتاز؟ أولا النكهة، ثم الطعم، وأن يمنح الطعام مذاقا. هنا بيت قصيد، جميعهم كانوا يركزون على الطعم، لاحظتي؟ إذن المسألة في الطعم. سبق أن قيل ذلك مرة في الإعلانات. صحيح، أتذكر ذلك الآن فعلا. لنرى. زيت تشافال يجعل طعامك ذا نكهة أفضل. لا، هذا لا يصلح أبدا. لا يصلح. زيت تشافال يعطي نكهة إلى وهذا أيضا لا يبدو مجديا. إن زيت تشافال إنه يضفي النكهة على طعامك. هي الجملة المناسبة ماري إلينا، إنه يضفي النكهة على طعامك. ولكن كيف خطرت لك هذه الفكرة؟ لا أدري سيدي، لا أدري. إنها جملة رائعة، جملة مستحدثة ومناسبة. إنها الفكرة ذاتها ولكن بأسلوب مختلف. ممتاز. بذلك أظن أننا انتهينا. اتصلي بسيد غونزاليس. بالطبع سأفعل. جيد. ما بك؟ يبدو أن الملف وقع عن ركبتي. لا بأس. أنت غير مرتاحة هنا. أتعلمين، يخطر ببالي أننا قد نأتي بمكتب آخر نضعه هنا داخل مكتبي، ربما هنا أو هناك، لا أدري، كي تعملي براحة. كما تشاء سيد ساندوفال. من الأفضل أن نبقى على اتصال وثيق، لأن لديك خيالا واسعا ويمكنك إعطاء أفكارا مناسبة. طبعا. لنرى. دعيني أبحث الآن عن البداية. ما الذي يحدث لغونزاليس؟ الهاتف يرن ولكن لا أحد يرد. لا يعقل ذلك؟ بالطبع. انظري إلى الساعة الآن تعرفي لما لا يوجد أحد هناك. اسمعي، لما لم تخبريني؟ حين أركز على العمل لا أعود أنتبه إلى الساعة ماري إلينا. لابد أنك جائعة. لا أهمية لهذا. لا أهمية له؟ بل هام جدا. ما رأيك أن نتغدى الآن معا ثم نعود لنتابع العمل؟ حسنا، لا بأس سيدي، سوف أبحث عن حقيبتي. لا انتظري، سنخرج معا. احملي هذا الملف معك فبانتظار الطعام نستطيع مراجعته والعمل به. طبعا طبعا سيدي. سيدي، المفاتيح. هذه المفاتيح المزعجة دائما أنساها. شكرا ماري إلينا. أبلغت أخاك أن يقابل أندريس؟ أندريس؟ بخصوص العمل، أندريس بينيراندا الذي تعرفت عليه هنا. صحيح سيدي، كيكي ذهب اليوم. صحيح. لا بأس. شكرا. عفوا. هذا لطف منك. تفضلي. تفضل.
أندريس هو صاحب البنك، وأنا متأكد أنه سيجد وظيفة لأخيك، فلا تقلقي أبدا. طبعا فهمت. أهلا سيد سندوفال. أهلا. هل تجلس إلى طاولتك أم تفضل مكانا آخر؟ لا، إلى طاولتي من فضلك. كما تشاء. تفضلي أنيستي. أشكرك. ماذا تشربان؟ ماذا تريدين أنت؟ بعض الماء. ماء؟ فعلا أريد ماء. لا بأس إذا أردت شيئا آخر. لا، فأنا لا أشرب. أريد ماء من فضلك مع كثير من الثلج. بعض الماء للآنسة من فضلك، وأنا أريد شرابا بدون ماء. أترين؟ هنا نستطيع الغداء وبالوقت نفسه الإسراع بإنجاز العمل. هكذا لن نتعرض للإزعاج من أحد. صحيح. هذا هو الأهم. عذرا يا أنسة، هل تعتقدين أن السيد بنيراندا يستطيع رؤيتي الآن؟ أو من الأفضل أن أعود بعد الظهر؟ اسمع، قال إنه سيستقبلك الآن، لكن إن أردت الذهاب... لا بالتأكيد طبعا، أردت فقط أن أعرف. إنه مشغول جدا الآن ولا أستطيع أن أقاطعه. سأعود. متى سيعقد اجتماع لجنة المساهمين؟ لا، أفضل قبل ذلك. أريد أن أتخلص من ذلك بسرعة. فعلا. أهلا حبيبتي. لا، أعطيه موعدا بعد غد. حسنا. ماذا؟ لا، القرض مرفوض نهائيا. البنك لا يهمه الآن تقديم قروض من هذا النوع. أعرف، هذه المشكلة تؤدي إلى أزمات، ولكن الذنب ليس ذنبنا. هذا مشروع عمل وليس جمعية خيرية. حسنا، وداعا. تأكد من اجتماع اللجنة، لجنة المساهمين. إلى اللقاء. يا نساء، فليكن، لا بأس به. أهلا. ماذا تفعل دميتي الجميلة هنا؟ لماذا يأتون إلى البنك؟ لطلب المال. ولكن ربما أتيت لزيارة والدك. صحيح، خصوصا أن لديك الكثير من الوقت لي. نعم، أعرف، فلينتظر. أخبريني، كيف حال والدتك؟ بخير. نعم، دعيني أحدثه. دكتور مورينو، كيف حالك؟ شيء ممتاز. ولكن متى؟ اليوم؟ عذرا، كم يؤسفني ذلك. أنا مرتبط بموعد مسبق. أيمكن أن يتم غدا؟ طبعا، ولم لا؟ اتفقنا. يسرني التحدث معك. وداعا. ماذا قلت يا حياتي؟ كنت تسألني. نعم. أي مشروع؟ نعم. هذا يكفي. تأخرنا ولكننا استفدنا من الوقت. والآن حين نعود إلى المكتب لا يلزمنا سوى طباعة النص ليجهز. فعلا أنت على حق. هل أعجبك الغداء؟ بالطبع، كان الطعام شهيا. وهذا المطعم هو حقا رائع جدا. فعلا؟ وأظنك لم تزوري مكانا كهذا من قبل. لا،
لم يسبق لي. الطعام لذيذ؟ فعلا. ما الذي أصاب هذا النادل؟ ها هو. أعجبك الأكل سيد سندوفال؟ نعم أعجبني. هذا لك. أعذرني، كنت أنظر إلى الصورة كم هي جميلة. هل هذه والدتك؟ لا. لنذهب. لنذهب. لوي فيليبي. أهلا، كيف حالك أولغا؟ بخير، أنا هنا مع صديق. ألا تعرفني بها؟ بلى طبعا، أعتذر. سكرتيرتي أنيسا مونيوز، السيدة بروسوال. تشرفنا أولغا. تشرفنا ماري إلينا. لوي فيليبي وكلاوديا، كيف هي؟ لا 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 لا، عليك أن تؤجل ذلك. علينا مناقشة الأمر. أبي يجب أن أدفع مصاريف الجامعة والنادي للفصل المقبل، وأحتاج بعض النقود لمصاريفي الشخصية. أعطني الشيك لأرحل. ولم هذه العجلة؟ عذرا أبي، أرجوك، أود الخروج بسرعة، لا أحتمل هذا المكتب. لا بأس، اهدئي اهدئي. أي مبلغ تريدين؟ لا، من الأفضل ألا تضع أنت الرقم، أنا أضعه. ميليسا، كنت أود التحدث إليك لأطلب منك معروفا. تطلب معروفا؟ مني أنا؟ اسمعي، ابن السيد غارسا نيغريتي موجود هنا في إجازة. تعلمين أنه يدرس في بوسطن منذ أعوام، وهو بعيد عن الأصدقاء منذ فترة. لقد أبلغته استعدادك لمرافقته إلى النادي. لا لا أبي، أرجوك، لا تجبرني على قبول موعد كهذا، لا. ولكن والده رجل مهم جدا. أصدقائي أنا أختارهم. يناسبني أن تخرجي معه ميليسا. يجب أن تساعديني. متى يكلفك ذلك؟ يكلفني ليلة ضجر لا تحتمل. لا لا لا، كفاك مبالغة. ميليسا، رافقيه لأجلي، لا تخيبي أملي. سأفعل. ألو؟ ممتاز. أصبح كل شيء جاهزا بخصوص الحملة، لم يبقى سوى تقديمها للزبون والحصول على موافقته. وإن لم يوافق سيدي؟ حسنا، إن لم تعجبه يجب أن نعاود تحضيرها من جديد. ماذا؟ هل أنت جاد بعد كل هذا العمل؟ فعلا ماري إلينا، لا تقلقي. العبارة ستنال إعجاب الزبون. أعمل بهذا المجال منذ سنوات والفكرة جميلة جدا. طبعا. لهذا حين وجدنا أخيرا الفكرة الرئيسية، عفوا أعني أنك أنت وجدت فكرة رئيسية، فعلا كان علينا الاستمرار في هذا الاتجاه لتكتمل الفكرة. في الواقع أنا لا أفهم ذلك، ولكني أرى أنك مسرور. أشعر بالارتياح ماري إلينا. هل أنت مرهقة؟ لا لا طبعا لا. يعجبني هذا العمل مع أنه يضيعني قليلا، ولكنه يعجبني ويثير حماسي. كان اليوم مليئا بالإثارة. ماري إلينا، إن شئت اذهبي. الوقت مبكر، إنها 3 بعد الظهر. صحيح، ولكنك تأخرت بالأمس، ومن العدل أن تخرجي باكرا. لا لا، ليس ضروريا، أستطيع أن أبقى هنا. هناك الكثير من العمل المتراكم عليك. العمل ينتظر إلى الغد ماري إلينا. أشكر رغبتك في البقاء، لكن لا. أنا لست بحاجة إليك. أنت حرة بعد الظهر. ولكن سيدي، هذه أوامر يا أنيسا مونيوز. أنا سعيد بالعمل معك. لكن ليس عندي سوى اجتماع اللجنة السكانية لفترة بعد الظهر، وأعتقد أن الاجتماع سيطول حتى المساء. ولكن لا تنسي، يجب أن تكوني هنا باكرا صباح الغد. بالطبع سيدي، بالطبع، هذا أكيد. وأتمنى أن يكون الغد يوما منتجا مثل اليوم. طبعا. بل وأكثر، أنا متأكد أن غدا سيكون أفضل من اليوم.
أفضل بكثير. طبعا. لا لا لا، أبي كيف أعطيني لي هذا أن الشيك أعرف؟ المشؤوم. إنها بضاعة جيدة فعلا ورائعة. أتمنى أن يفاجأ الجميع كما وداعاً. تعلم. عفوا، تذكري الحفلة. لما تقف هنا كالأبلة؟ إذا كان لوي فيليبي يتناول غداءه مع السكرتيرة. سبق أن حذرت كلاوديا. طبعا أولغا تعرف ذلك، أنا أخبرتها على الهاتف. لما لا تأتينا إلى هناك حين نتحدث أكثر؟ لا بأس، سأنتظر. نعم سوف أنتظر. باي. ميليسا، ميليسا. الآنسة مونيوز. نعم، هي من قال لي إن رئيسها كان يتحدث مع حضرتك حتى مهلا. صحيح، سكرتيرة لوي فيليبي. حسنا، مؤهلاتك؟ في الواقع أنهيت الهاي سكول الآن وأود الدخول إلى الجامعة وأحتاج للعمل. تفهم بالأرشيف أو الطباعة مثلا؟ في الواقع لا أعرف جيدا، لكن لا، هل تعرف أو لا تعرف؟ لا سيدي. وما هي طموحاتك؟ أعني المادية منها. ما أريده هو العمل. لا بأس، لا بأس، سأعطيك عملا. سوف أساعدك لأن لوي فيليبي أرسلك. Se acabó, se acabó. Pon punto final a este sueño. No pienses en continuar una historia que ya ha pasado de tiempo. Se acabó, se acabó, se acabó. Sigue las reglas del juego. No sirve de nada jurar, prometer ni rogar cuando se apaga el fuego. Yo corría, corría como corren las olas cuando buscan la orilla.